مضاعفات متلازمة ما بعد كورونا الخطيرة التي قد تكون تعاني منها وأنت لا تعلم، وكالعادة طبعا لا يتحدثون عنها. ما هي دكتور؟ تابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدينا الجدد، معكم دكتور فراس العلي. احييكم انما كنتم. حياتنا تغيرت بعد كورونا، بعد اصابه الكثير منا بفيروس كورونا. فحياتنا قبل كورونا تختلف اختلافا كليا عن حياتنا بعد كورونا، ولكن للاسف الكثير لا يتحدثون عن هذا الموضوع وعن هذه الاعراض وعن مشاكلنا اليوميه التي نعاني منها بسبب هذه الاعراض، والتي تؤثر سلبا وتلقي بظلالها السلبية على حياتنا الصحية وحياتنا النفسية والاجتماعية والعملية. اليوم حاب أبدأ بسلسلة من الحلقات أوضح بها هذه الأعراض وكيفية التخلص منها بطريقة سهلة وبأقل التكاليف المالية. طبعا اليوم نتكلم عن الأعراض التي موجودة لغاية اليوم ويعاني منها شريحة كبيرة من الناس ولا يجدوا لها حل، ومن مستشفى إلى آخر ومن مختبر إلى آخر، ولكن بدون جدوى. خلينا نتعرف اليوم بطريقة سريعة عن أهم وأخطر هذه الأعراض اللي إحنا نواجهها يوميا. خلينا نتعرف عليها. قسمتها أنا ولخصت لكم إياها بطريقة سريعة حسب الجهاز الذي يصيبه أو تظهر عليه هذه الأعراض. خلينا نتكلم اليوم عن أولا الجهاز العصبي. يوجد كثير من الأعراض التي يعاني منها الناس وحتى الأطفال بشكل يومي ولا يوجد لها حل مجدي. خلينا نتكلم عن الخدران، تنميل الأطراف، الخدران، الشعور بالصدمات الكهربائية أو اللسعات الكهربائية الخفيفة. هذه الأمور كلها تؤدي إلى مشاكل كثيرة. الناس ما تقدر تقوم بواجبها بالعمل بشكل طبيعي، ما تقدر تقوم بأعمالها اليومية بطريقة صحيحة. يعاني منها الكثير من الناس التي تعمل في المجال اللي يحتاج العمل باليدين، مثل الحلاقين، أطباء الأسنان، الجراحين، حتى اللي أخواتنا الكوافيرات أيضا، يعني دائما إيديه تكون معلقة. فهذا التنميل والتخدير يؤدي إلى عدم الدقة بالعمل. طبعا هذا بسبب المشاكل العضلية والعصبية، تكون خليط من هذه المشاكل. سوف نتحدث عن كل عرض من هذه الأعراض ونجد له حلول بإذن الله تعالى في الحلقات القادمة. ولذلك أشكركم على تشجيعكم لهذه القناة ودعمكم ليستفاد أكبر عدد من الناس. هذا التنميل أيضا يكون في مناطق مختلفة، والخدران حتى في الإجرين، ولكن المنطقة المرغوبة والمحببة هي منطقة الأسفل العنق، والتي هي تنطي مداها إلى الذراعين. ويوجد أوجاع كثيرة في هذه المنطقة لأسباب مختلفة، راح نتحدث عنها ونعالجها بإذن الله تعالى بطريقة سهلة. هذه النقطة الأولى، الخدران والتنميل الأطراف. طبعا نتكلم عن الصداع المستمر، أوجاع الرأس، حتى أنا أطلقت عليه اسم أوجاع الرأس المهاجرة. يعني يقول لك دكتور أنا في يوم يوجعني راسي من الخلف، بعدها الوجع ينتقل إلى مناطق مختلفة في راسي وبدون أسباب، ويعني ما عنده مشاكل، وبعد الفحوصات لا يوجد أي مشاكل. هذه الأمور كلها أيضا سوف نتحدث عنها بسبب وجود تقلصات عضلية والتهابات عصبية ما دائما تبين بالتحاليل وبالتشخيص. يكون التشخيص للأسف غير دقيق. ليش؟ لأن يجب فحص المريض بشكل دقيق، والفحص العضلات والأعصاب وهاي الأمور كلها، لأن هذه تؤدي إلى مثل هذه المشاكل. والأوجاع طبعا تختلف من شخص إلى آخر. طب تقول لي دكتور هذه الأمور كلها كانت حتى قبل كورونا. أكيد، ولكن زادت شدة وظهرت بشكل فج بعد إصابتنا بفيروس كورونا للأسف. خلينا ننتقل إلى النقطة التالية، الدوخة والدوران. يعني ناس كثير تعاني من الدوخة. يقول لك دكتور قاعد أنا ما مسوي شيء،
أحس دوخة مفاجئة تصيبني. وحتى بعض المرضى من الأجانب يقول لك بعبارة، يقول لك دكتور كأني سكران، يعني أحس حالي إني كأني شارب. طبعا هذا يحب ينطيك توضيح للصورة اللي هو بها، ولكن هذه المشكلة تؤدي إلى مشاكل أخرى، مثلا للناس التي تقوم بأعمال دقيقة، يعني تصيب هذه الحالة بطريقة مفاجئة، فممكن يؤدي إلى مشاكل أخرى كبيرة، وخاصة الناس مثلا التي تعمل كسواقين، جراحين، اللي يتعاملوا بشكل دقيق، هذا يؤثر على حياتهم اليومية، لأن هذه الدوخة والدوران يكون بشكل مفاجئ، والجميع يسكت عن هذه الأمور، لا يتحدثون عنها. يوجد ظاهرة كبيرة بالنسبة لهذه المشكلة التي تصيب الجهاز العصبي. ننتقل لكي لا نطول الفيديو. عندنا مشاكل الذاكرة. إخواننا الأعزاء، الناس قاعدة تنسى بطريقة مو طبيعية. النسيان، وكل ما تسأل واحد مثلا يقول لك الطبيب أو المختص يقول لي أنت تكبر بالعمر والهموم ولكن إخوان الكرام، هذه الظاهرة بدأت تنتشر بطريقة سيئة. طيب يعني أمراض تكون أنت ماسك الشيء بيدك وتدور عليه. صارت معكم؟ لو ما صارت، إذا صارت معك اكتب لي بتعليق. هاي شيء. النقطة الخطيرة بالنسبة للذاكرة مو شغلة أنك تنسى المعلومات، هذه مشكلة يعاني منها الأطفال الآن، يعني لا يقدرون يتذكرون حتى في أثناء الامتحانات. المشكلة الخطيرة وظاهرة أيضا موجودة، نسيان الأكل المطبوخ على النار، وخاصة أخواتنا السيدات عند الطبخ أو الطهي تنسى الطبق أو الجدر أو الطبق الغذائي عند الطهي على النار، فممكن هذا يؤدي إلى حريق. وكانت هناك مشاكل كثيرة، ينسى الإنسان، تترك طبق الأكل على النار وتطلع على الشغل أو تطلع إلى مكان ما، هذا يؤدي لا سمح الله إلى حريق. هذه مشاكل كثيرة. عندنا التركيز، وخاصة الأطفال الآن أيضا يعانون من مشكلة التركيز، والكبار أيضا. طبعا هذا له مشاكل وأسباب كثيرة، ومنها طبعا التكنولوجيا والتليفونات وهاي الأمور كلها، ولكن أيضا هذا زاد الشيء بشكل أكبر بالنسبة للتركيز. عندنا بعض الناس يشكون من الضباب، يقول لك أنا عندي كأنه ضباب في دماغي، عدم تركيز، وحتى غير الدوخة وهاي الأمور كلها. هذه أيضا من منتجات إصابتنا بكورونا ومتلازمة بعد كورونا. سوف بإذن الله تعالى أتكلم عن كل جهاز وكيفية نتخلص من هذه الأعراض، وأشارككم في الحلقة القادمة تجربتي شلون تخلصت من هذه الأعراض، ونقف عند كل عرض من هذه الأعراض في الحلقات القادمة. تكلمنا عن الجهاز العصبي، هو القائد العام، الدماغ، اللي طبعا يكون في بعض الأحيان الخطيرة التهابات في الدماغ، ولكن لا تكون ظاهرة بشكل كبير، وتبدأ المعاناة ودوامة التشخيصات. طبعا القائد العام وهو العقل، الدماغ يكون تعبان والأعصاب، فهذا يؤدي إلى مشاكل بالجهاز العضلي. الجهاز العضلي أصلا بدون كورونا عند الناس جميعا يكون تعبان جدا، ولكن بعد كورونا يصيبنا مشاكل عضلية كثيرة، منها الشد العضلي المزمن. في بعض الناس يقول لك دكتور كأنه في نار في عضلاتي. الأوجاع الظهر المختلفة، سوف أخصص حلقات عن أوجاع الظهر، وأقوم بالاستعانة ببعض يعني الأصدقاء لكي أشرح بطريقة عملية شلون العضلات تؤثر، وأي منطقة. يوجد مناطق، وأنا أسميها خاصة المنطقة اللي تحت الرقبة، في هذه المنطقة أنا أسميه، يوجد مثلث أنا أسميه مثلث برمودا. هناك أوجاع كبيرة جدا تؤدي إلى مشاكل أخرى، مثل أوجاع الرأس، أوجاع الرقبة، ارتفاع ضغط الدم، ضعف النظر، الوشة في الأذن. هذه الأمور كلها متصلة بسبب المزمن، أو عفوا التقلصات العضلية المزمنة والتهابات الأعصاب مع مشاكل الجهاز العظمي، وهذا كله ينطي هذه الأشياء. طب خلينا نتكلم عن الأشياء الأخرى. طبعا وجع الجرين، الكثير من الناس يعاني من وجع الجرين، أو
بعض المناطق يسموها في العرق النساء. هاي الأمور كلها أيضا بسبب التهابات الأعصاب والشد العضلي. وطبعا أنا دائما أنوه أنه جميع مشاكل العضلات وحتى الجهاز العظمي تبدأ من القدم. مشاكل القدم نخصص عنها حلقات بإذن الله تعالى. خلينا نتكلم عن الجهاز التنفسي. الجهاز التنفسي، السؤال لحد الآن يوجد ناس يقول لك دكتور أنا ما عندي شيء أموري طيبة ولكن يظل يقحقح، هذا بدون أي سبب، وهذا يؤدي إلى إزعاج لهذا الشخص. ناس تقول لك أنا ما عندي إمكانية سحب النفس بطريقة سهلة، أحس بالاختناق، صعوبة بالتنفس. يوجد ناس عندها الالتهاب المزمن للقصبات، البلغم يظل يطلع عنده. في بعض الناس تؤدي إلى عندها مشاكل في وجود البلغم بكميات كبيرة. هذا الشيء يؤدي إلى مشاكل كبيرة. ليش؟ لأن الجهاز التنفسي هو المصنع اللي يزود الدم بالأكسجين، وإذا قل الأكسجين بجسمنا تبدأ مشاكل كثيرة. خلينا نتكلم عن الجهاز الهضمي. الإسهال والإمساك هاي منتشرة جدا بعد كورونا، وفي بعض الأشخاص عندهم تتراوح هذه الفترات، تتناوب بين الإمساك والإسهال والانتفاخ. وين ما يروح يقول لك القولون العصبي، والمشكلة مو بالقولون العصبي ولكن بأنه أصيب الجهاز الهضمي ويجب معالجته، وعسر الهضم. هذه الأمور كلها تؤدي إلى مشاكل كبيرة وحتى اجتماعية. يعني الإنسان يكون عنده إسهال فما يقدر حتى من الناحية الاجتماعية يتحرك. الانتفاخ أيضا يعني ينطيك إحساس جدا سيء. في بعض الناس تكون عندها تغير في المذاق، في بعض الناس تبطل يعني مذاقها كالسابق، في بعض الناس يكون عندها ابتعاد عن بعض المنتجات. أنا أعرف ناس كثيرون لا يستطيعون أكل البيض الآن أو اللحوم، يقول لك ما أقدر، ريحته غير جيدة سيئة. فالتغير في المذاق والعادات الغذائية. طبعا بالنسبة للغدد والمشكلة بالنسبة لزيادة الوزن، الكثير يعاني من زيادة الوزن قبل كورونا، ولكن المشكلة، وأنا من الناس اللي يعاني من زيادة الوزن والآن أقوم بتكميل تجربتي لتخفيف الوزن وحرق الدهون، إنه الوزن ما قاعد ينزل بطريقة سريعة. يعني يوجد ثبات بالوزن، عدم التخلص من الدهون والشحوم بطريقة سريعة، والكثير يعاني من هذه المشكلة. النقطة الأخرى إصابة البنكرياس. إصابة البنكرياس، وهذا الشيء يؤدي إلى مشاكل صحية كثيرة واختلاف إفراز الأنسولين، وخاصة عندنا كما أقولها دائما تاريخ سيء للأسف مع مرض السكري من النوع الثاني بسبب تاريخنا الفاميلي أو التاريخ العائلي من كلا الطرفين، من طرف الأم والأب. هذا يؤدي إلى زيادة خطورة نسبة إصابة الناس بداء السكري من النوع الثاني. والناس اللي تعاني من مرض السكري ربنا يشفيها تزيد حالتهم سوء. طبعا نتكلم عن القلب. القلب هو المضخة المهمة جدا، أيضا يصاب القلب. القلب يصاب بالالتهابات في عضلة القلب. الأوعية الدموية أيضا أصيبت. الدم نفسه صارت زيادة في لزوجته. جميع هذه الأمور تؤدي إلى مشاكل كبيرة جدا. الكثير يعاني من خفقان القلب، يقول لك دكتور سرعة دقات قلبي كبيرة جدا، أو بالعكس يكون هناك بطء في دقات القلب. هذا كل الأشياء تؤدي إلى زيادة خطورة تجلط الدم وظهور الجلطات القلبية. بالنسبة للجهاز العصبي تكلمنا أيضا عن الأعصاب، ممكن تؤدي إلى السكتات الدماغية. خلينا نتكلم عن الحالة النفسية بطريقة سريعة جدا لننهي هذه الأعراض المنتشرة. الحالة النفسية، عندك القلق والخوف والتوتر. ناس كثيرون يقول لك أنا مش عارف نفسي، أنا تغيرت، أنا مش قادر أستوعب إنه أنا نفس الشخص اللي كان قبل كورونا. تغيرت ثقتي بنفسي، صار توتر، صار قلق، حزن، خمول، اكتئاب.
هذه الأمور كلها تؤدي في بعض الحالات إلى الجنون. طبعا هذه الأمور كلها لها أسباب ولها حلول، ولكن لا يتم التركيز عليها لأسباب لا أتفهمها. اضطرابات النوم، الكثير يعاني، يقول لك أنا يعني ما أقدر أنام، ما أشبع نوم، حتى لو نمت أحس نفسي ما نايم. طبعا التعب، هذا التعب الشديد، نتكلم أيضا عن التعب الشديد. الكثير من الناس يقول لك أنا بعد ما أقوم من السرير أحس حالي إني مكسر محطم، ما عندي قوة. هذه الأمور كلها تؤدي إلى مشاكل صحية أخرى بالمستقبل، لأن النوم من أهم العمليات التي تساعد على تنظيم إفراز هرمونات كثيرة في جسمنا. هذه الأشياء وهذه الاضطرابات تؤدي إلى مشاكل صحية كبيرة وتحير الناس، والناس تصير تدور على الحلول ما بين طبيب وآخر ولا يجدوا حلول بسبب عدم تفهم سبب ظهور هذه الأعراض. في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى سوف أتكلم عن كيفية تخلصي من بعض هذه الأعراض، وفي الحلقات القادمة سوف نتكلم عن كل عرض وكل جهاز بطريقة بإذن الله مفصلة، وكيفية الحلول التي أقدمها بإذن الله تعالى للتخلص من هذه الأعراض. شجعوا هذه القناة، أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة.